إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن لجنة العلماء في باكستان إحدى اللجان العلمية المعتبرة في شبه القارة الهندية، والمتمسكة بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، والسائرة على منهج أهل الحديث والأثر، وتضم نخبة من كبار أهل العلم في باكستان. واللجنة مع إمكانياتها المحدودة قد خدمت العلماء وعامة الناس في وقت وجيز، وذلك بإصدار فتاوى علمية مزينة بأدلة شرعية واضحة ونقول سلفية ظاهرة، كما أنها تميزت باستعمال وسائل التقنية الحديثة لإيصال الفتاوى العلمية والمعلومات النافعة وبأحسن صورة وأبهى حلة إلى الناس. ويضاف إلى ذلك أن اللجنة تقوم بتقديم الدعم المالي لأئمة المساجد وخطبائها ومدرسي المدارس الإسلامية، كما أنها تقدم لهم الاستشارات القانونية المفيدة ليستعينوا بها عند الحاجة. وتتميز اللجنة باستخدام جميع منصات التقنيات الحديثة ووسائل التواصل الاجتماعي لأداء رسالتها السامية. نأمل من أهل الخير والفضل والإحسان تشجيع تلك المبادرات العلمية ودعمها بشتى أنواع الدعم، لأن دعمها دعم للإسلام والمسلمين ودفع لعجلة التنمية الدينية، سائلين المولى القدير أن يستعملنا لنصرة دينه وأهله، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.